لا يا عم، استنى بس، انا عايز افهمك حاجه. احنا قلنا 70 مليون مره ميه النار دي كارثه وضرر. كارثه وضرر ليه؟ هو انا لما بحطها على الرخام بيحصل ايه؟ بتاكل في الرخام. طب لما تاكل في الرخام ده حمض والرخام املاح، بيحصل تفاعل ما بينهم، بيحصل تغيير كده في الخامه. ده كلام بلدي، مش عايزين نخش في تفاصيل علميه وحواديت كبيره. وعشان كده الانتيك والحبه بتحصل. طيب لما بنحطه على التريستا والميلي براون والحاجات الكتيره دي بيحصل ايه؟ بيضرب ملح 10 اضعاف ما بيضرب ملح. ايه الموضوع سهل يا جماعه. هو حضرتك ايه اللي بيعيا بيروح للدكتور، واللي بيبقى عايز يعمل السباكه بيروح للسباك، واللي عربيته بتبوظ بيروح للميكانيكي. ادي العيش لخبازه ولو هياكل نصه. حضرتك ايه المشكله ان احنا نسال نستفسر نفهم نتعلم؟ يموت المعلم ولا يتعلم. نقول الكلام ده وبعدين يجي واحد يقول لك ايه، انا لمعت الرخام بميه نار. ازاي تلمعه بميه نار؟ انا مش عارف والله. تعبنا ان احنا نقول الرخام ميه النار ما بتلمعش لا رخام ولا جرانيت. وبعدين نيجي بعد كده نلاقي واحد تاني بيقول لك ايه، هاتوا الماده اللي مش هنقول طبعا اسماء شركات منافسه، اللي هو فيها ميه نار ونظف بيها بواقي الاسمنت ونظف بيها الرخام ونظف. والله لو تعرف كميه الحاجات اللي بتجيلنا، ربات بيوت وكده، تقول لك انا استعملت كذا اللي هو فيه ميه نار دون ونضفت بيه، بص الرخام بقى عامل ازاي. تقوم انت حضرتك كراجل صنايعي شاطر تروح تقول خدوا هاتوا الماده دي ونضفوا بيها البقع، ما هي هتحصل كارثه اكبر. وبعد كده نبص نلاقي الوقايه خير من العلاج. والله ما عارف اوضحها لكم ازاي. الوقايه خير من العلاج. حضرتك ميه النار دي بتعمل مشاكل اكتر ما بتعمل شغل. الشمع بيعمل مشاكل اكتر ما بيلمع. والله العظيم انتوا عارفين الكلام ده كويس. بس تقعد تحجج بقى وتقول لي اصل انا باخد بسعر واقع، اصل انا ما اعرفش ايه. يعني احنا بنقول الكلام بما يرضي الله، وفي الاخر القرار لحضراتكم. دمتم بخير. سلام عليكم.